بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنتكلم عن العلاقة بين الالتيميت سترينث بتاع البولت هاي تنسال بولت والشير سترينث. ده الموضوع الأولاني. الموضوع الثاني البيرنج والتير اوت. بالنسبة للنومينال شير سترينث اللي هم بيسموه اف NV is based على الالتيميت سترينث. العلاقة بتقول إن FNV بتساوي F ultimate في 0.625. احنا كان عندنا الشير قبل كده واحنا شغالين على الكاميرات قلنا اعتبرنا الشير ستريس approximately 6/10. بس فيما يتعلق بالبولت فهم اعتبروا إن النومينال سترينث بيساوي F ultimate في 0.625 بس مضروب في معاملين. المعامل الأولاني CA والمعامل الثاني اسمه CB. المعامل الCA يتوقف على طول الكونكتور، والمعامل الCB هل في threaded included ولا not included، يعني نوع الثريد اللي هو في الهاي تنسايل بولت included ولا excluded X ولا N. في حالة الCA قال لك الCA بتساوي 75% لما يكون الكونكشن أكبر من 38 بوصة، وبتساوي 9/10 لو الكونكشن بتساوي 38 إنش. يبقى ده المعامل بتاع الCA. الCB بتساوي 1 إذا كان الثريدد excluded يعني خط الشير ما بيعديش في السبايرال بتاع البولت، وبتساوي 8/10 لو كانت الثريدد included ماشي فيها الشير بلين قاطعها. طيب نرجع بقى للمعادلة. يبقى معنى كده إن الشير الاف التيميت بتاعنا 120 في معامل الشير 0.625 في 0.9 على اساس انه الكونكشن 38 انش يديك 67.5. لكن لو جيت بعد كده اعتبرت ان الثريد انكلودد هتضرب في معامل 8/10 في 54 كيس. نبص على الجدول ان شاء الله مع بعض. ادي الجدول جي 3/2 اف التيميت 120 في حالة الجروب A اللي احنا كنا اعتبرناه اللي هو ASTMA 325. اما الجروب B اللي هو البولت بتاع ASTMA 490 فان الاف التيميت بتاعته 150. اولا الجدول ده متقسم الى خانتين. الخانة الاولانية اللي هي النومينال تنسايل سترينث اف نومينال تنسايل بياخد من الالتيميت 75% منه اهو. شوف حضراتكم سواء كان ثريدد ولا انكلودد ولا نوت انكلودد بياخد 75% اف التيميت. يبقى في الحاله الاولانيه اللي هو جروب A 325 اضرب في ال 75% بس في ال 120 للخانتين دول يديني 90 اهم اللي هم باينين في الجدول. وفي حاله الجروب B اللي هو اف التيميت 150 هضرب برضه في ال 75% بس هديني 113 اللي هم ظاهرين مع حضراتكم. تعال بقى نشوف موضوع الاف NV النومينال بتاعت الشير. زي ما اتفقنا ال 120 في ال 0.625 في 9/10 بتاعت ال 38 انش يديني 67.5 يساوي 68. ده الكلام ده ما يكون ايه اللي هي 0.563 اف التيميت لما يكون اكسكلودد، لما يكون الحلزون السبايرال مش جاي معاها في الشير. طب نشوف الكلام ده صح. ادي 68 هنلاقيها موجوده هنا عند الاكس اللي هو بيقول لك جروب A EG 325 when threads are excluded اللي هي علامه الاكس، وادي 68. لو رجعنا ضربناه في 8/10 اللي هو بتاع ان السبايرال موجود في الشير هيبقى 54.4 يعني 54 هنلاقيها هنا. نفس التطبيق لو جبت بالنسبة لل 113 ضربتها في 0.625 في ال 0.9 هيدي لك 8، هيدي لك 84 الأول اللي هو القيمة الكبرى. لو ضربتها في 8/10 هتدي لك ال 68. يعني 0.563 اف التيميت في ال 150 هديك القيمة دي.
وال.45 في الاف التيميت اللي هو ال 150 هديك القيمه دي. في كونسل اسمه البولت كونسل عامل نفس الكلام وقال لك تيبل 15 واحد نومينال سترينث بير يونت اريا اوف ذا بولت. بيقول لك النومينال سترينث ادي الاي اس تي 325 او جروب ايه. بيقول لك الستاتيك تنشن 90 و الستاتيك تنشن في الايه 413. واما في حاله الفاتيك اللي هو بتلاقي الستريسز زي الكباري بتلاقي الستريسز متغيره، وبالتالي هيرجع لسكشن 5.5. وادي قصه الشير. لو عندك اقل من او يساوي 38 يبقى 54 و68 اهو. ادي ال 54 وادي ال 68. لو اكبر هتقل بقت 45 و56. ده في حاله الوصلات. وهنا اللي هو الاكس اكسكلودد اللي هي 68 و84 اللي هي الحاله العظمى 68 و84. ادي 68 وادي ال 84. 68 و84 وده اللي هم انكلودد. ده هنا الاكبر من ودول اكسكلودد عفوا دول الانكلودد 45 56. بالنسبه للبيرنج كونكتور تعتمد على الحركه، يعني انه في حركه، والحركه دي غير النوع الثاني اللي هو السليب ان شاء الله هنتعرض له. السليب كريتيكال سليب انت بتمنع الحركه وبالتالي بيحصل ايه فريكشن. فبيقول لك as described the commentary when deformation in the whole design consideration strength is limited so that the whole elongation will not exceed ربع inch when high tensile stress occurs in the net section. بيقول لك ان الحركه يا تسمح فيها اذا كانت ديزاين كرايتيريا بتبقى في حدود 0.25 انش، واذا ما كانتش ديزاين كرايتيريا فان انت تقدر تستنبط علاقه هنشوفها ان شاء الله اللي هي تقدر تزود قيمه الارا او البيرنج ستريس. بعد كده بيتكلم عن موضوع ايه هو التير اوت. بيقول لك التير اوت اللي هو انه عند ال ايدج اكسترنال الجزء ده بينفصل بيجي هنا على بيسموه تير اوت على زاويه الميل اللي احنا حسبناها لما حسبنا هنا ال اكسترنال اللي هو كلير. ونفس الكلام قال لك لو انت ديزاين كرايتيريا يعني لو انت عايز الديفورميشن 0.25 انش يبقى في الحاله دي بناخد المعادله اللي هي 2 بتشيك على الابر ليميت بتاعك اللي هو 2.4 دي تي اف التيميت. واذا كانت نوت ديزاين كرايتيريا فان الار نومينال بتحسبه على 1.5 ال سي تي اف التيميت. بالنسبه للسبيسيفيكيشن بتقول لك الفاي بتاع البيرنج والتير اوت الاثنين زي بعض 75% في حاله ال ار اف دي، والاوميجا بتاعتنا بتساوي 2. هنا بنستعرض مع بعض القيم اللي موجوده في السبيسيفيكيشن. فبيقول لك الجزء بتاع البيرنج ينقسم الى بيرنج وتير اوت. البيرنج لما تكون الديفورميشن 25% داخله في الديزاين فان ار نومينال 2.4 دي في التي اف التيميت اللي احنا حلينا بيها المثال اللي فات. لكن لما يكون الديفورميشن از نوت ديزاين كرايتيريا بيبحبح ايده شويه ويعتبر الالتيميت ار نومينال بيساوي 3 دي تي اف التيميت. واما التير اوت اللي هو بتاع الزاويه بتاع الكورنر اللي هو 1.2 ال كلير اكسترنال تي اف التيميت، وداخلي بيشيك برضو على 1.2 ال سي تي اف التيميت. وهنا التير اوت بيعتبر 1.5 ال سي تي اف التيميت لو كان الديفورميشن
is not considered اللي هو 25 انش. وهنا دخل فيه اللونج سلوتد، دخل برضه عنصرين، هل الفتحة لونج سلوتد عريضة، وبالتالي جاب لها معاملات التير اوت والبيرنج 2 و1. وفي حالة اللي هي السي اللي هي for connection made using bolts that pass completely through unstiffened box member. وده الجدول اللي هو جي 33 اللي احنا كنا بنستعمله، بنقول إذا البولت على سبيل المثال 3/4 بتزود له 1/16 عشان نجيب الهول اللي احنا منها بنحسب ال كلير سواء كانت internal أو ال كلير في حالة الاكسترنال. وده الجدول تيبل 3.1 اللي هو سواء الفتحة يا ستاندرد هول ولا اوفر سايز ولا شورت سلوتد ولا لونج سلوتد، لأن في جدول في ال ISC بيحسب قيمة البيرنج بناء على الحالة بتاعة السلوت. وادي موضوع التير اوت، ومن 1.2 LCGF Ultimate اللي هو القطع الخارجي نتيجة اللود. ودي الجداول اللي احنا تعرضنا لها قبل كده، المينيمم سبيسنج والماكسيمم سبيسنج. وهنا التشينج بيقول لك ان في فرق بين المواصفات اللي هي في بتاعه 2016 عن المواصفات بتاعه 2010. انه كان مواصفات 2010 بيعتبر 1.2 LCTF Ultimate اقل من او يساوي 2.4 DTF Ultimate، لكن في المواصفات بتاعه 2016 بيعتبر R nominal بيحسبه على قسمين، بيحسب الأول 2.4 DTF Ultimate بيعتبرها الأبر، وبيحسب بعد كده الR nominal 1.2 LCTF Ultimate زي ما شفناها المرة اللي فاتت. وبكده نكون انتهينا من هذا الجزء. أشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.